عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 651، ولازلنا فيها مع موضوع الأذان. وهنا نتعرض لتحويل الأذان إلى أغنية. يعني حين تنادي شخصا مش هتعمل له أغنية. لما تقول تعالى يا حسين مش هتقول تعالى وتعمل له أغنية بقى وتغني له وتقول له تعالى يا حسين. يعني ده حتى تبقى أغنية هابطة يعني. أما أن يعني تؤذن للصلاة وتجعل الدعاء أو دعوة الناس للصلاة، أو أن تناديهم للصلاة بالأغنية، بتحول الأذان إلى أغنية، فده طبعا لا يكون إلا في دين يعني الديانة الأرضية الهابطة. وعلى فكرة الموضوع ده بدأ في الدولة الأموية، ووقف ضده الخليفة عمر بن عبد العزيز، وده كان راجل مصلح يعني. ابن سعد يذكر في الطبقات الكبرى أن عمر بن عبد العزيز نهى عن التغني بالأذان، فكان يقول المؤذن: أذن أذانا سمحا ولا تغنيه، وإلا فجس في بيتك. يعني معنى كده أن هذا المؤذن الذي تعرض لتأنيب عمر بن عبد العزيز كان يجعل من الأذان أغنية، فهدده عمر بالطرد، عمر بن عبد العزيز طبعا بالطرد من العمل إن لم يؤذن أذانا شرعيا. وقد قال عمر بن عبد العزيز لمؤذنه: احدد الإقامة حدا ولا ترجع فيها. ترجع فيها يعني مش تقعد تمول فيها، يعني مش تقعد تقول وتطول وتعمل اللي هو الكلام بتاع الأغاني يعني يقول الأذان بصيغة دعاء للناس للصلاة والقيام دون ترجيع مثل ترجيع الأغاني. يعني عمر بن عبد العزيز وقف موقفا مبكرا ضد تحويل الأذان إلى أغنية. وهو في الحقيقة ده برضو يعني من مفهوم من قوله سبحانه وتعالى: وإذا ناديتم من الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك أنهم قوم لا يعقلون. الآية 58 سورة المائدة. أن يعني بعضهم اللي هم كانوا يستهزئون بالأذان كانوا يردوا بقى الأذان ويعملوا أغنية ويتمايلون ويتراقصون به، ومن هنا جاء وصفه سبحانه وتعالى لهم بأنهم قوم لا يعقلون. ونفس الحكايه مع الجماعه المنافقين التانيين. يعني الايه 58 سوره 8 تتحدث عن المنافقي اهل الكتاب. المنافقين العرب العاديين ربنا سبحانه وتعالى يقول: وان سالتهم ليقولن انما كنا نخوض ونلعب قل ابي الله واياته وكتبه ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد ايمانكم. في العصر العباسي بقى الموضوع تطور، وتطور بقى لان هو تحول الى الاذان او الاعلام بالصلاه الى فرقه موسيقيه زي فرقه حسب الله يعني. واحد معاه طبلة وواحد معاه بتاع إلى آخره. يعني أمر أبو كاليجار المسيطر على الخلافة العباسية سنة 436 بضرب الطبل في الصلوات الخمس، وأن يكون الملوك يضرب لها الطبل ببغداد. فبدأ عضد الدولة بأن ضربوا له الأذان ضربوا له في الأذان 3 نوبات وجعلها كاليجار 5. دي الدولة البويهية التي سيطرت على الخلافة العباسية، وعملوا طبعا هم طبعا جاي من بيئات وثنية، فحملوا هذا إلى العصر العباسي إلى بغداد، وعملوا بقى إن الأذان طبل يا جدع طبل، وهكذا يعني زي ما يكون السلطان جه اعمل يا عم الاستقبال الموسيقي له. في مصر الطولونية، في الدولة الطولونية في مصر التي كانت تابعة اسميا للدولة العباسية أو للخلافة العباسية في الحقيقة. وأحمد بن طولون هو أسس طبعا المسجد بتاعه، مسجد ابن طولون، وحط يعني جعل فيه حجرة وضع فيها رجالا سموهم بالمكبرين، وكانوا 12 يبيتوا في الحجرة كل ليلة 4 يدعون الليلة بأنهم عقبا يتعاقبون يعني، يكبرون ويسبحون ويحمدون الله سبحانه وتعالى في كل وقت، يقرؤون القرآن بألحان، يعني يعملوا القرآن ألحان يعني تغني بالقرآن، يتوسلون بالنبي، ويقولون قصائد زهدية، ويأذنون في أوقات الأذان. وطبعا الأذان بقى في الوقت ده طبعا هيكون أغنية.
وجعل لهم أرزاقا واسعة تجرى عليهم، يعني عمل لهم مرتبات. يبقى أخرون القرآن من الألحان الموسيقية، والتكبير بتاعهم في الأذان بالألحان. واستمر الأمر بعد موت أحمد بن طولون، لما جه ابنه أبو الجيش خماروي أقر أولئك المؤذنين اللي هم الرقاصين دول اللي هم بيغنوا بحالهم وأجر على رسمهم مع أبيه. ومن حينئذ، ده الكلام اللي بيقول المقريزي، اتخذ الناس قيام المؤذنين في الليل على المآذن، وصار يعرف ذلك بالتسبيح. يعني انتقل بقى الموضوع، كان حاططهم في أوض يغنوا ويرقصوا فيها بالقرآن ويؤذنوا بالألحان. بعد كده راحوا بقى، أصبح بقى أن الناس تطلع على المئذنة ويسبحوا بالألحان، مش بس الأذان، لا، التسبيح بالألحان. وسنعرض التسبيح فيما بعد. في العصر الأموي المملوكي، العصر المملوكي، سيطر التصوف، والتصوف نسميه التصوف السني. والتصوف يقوم أساسا على الوجد والغناء والرقص، فإذا بتتحول كل العبادات فيه إلى رقص وغناء ومزاج. و يعني الغزالي اللي هو متوفى 505 أول واحد بدأ في التشريع هذا في كتابه إحياء علوم الدين يعني. لكن التطبيق العملي كان في العصر المملوكي اللي بدأ 648 هجرية، 1250 ميلادي. وتحولت بقى يعني المآذن إلى يعني حفلات موسيقية، يعني بيطلع الراجل ويقعد يغني. وبالمشكلة في أكتر من كده، إن هو كان انتشر برضه برعاية التصوف الشذوذ الجنسي. وكانوا بيسموا ما يفعل فيه الشاب اللي يفعل فيه أو الصبي يسموه الشاهد. يعني الشاهد، استغفر الله العظيم، على جمال ربنا. يعني حين يفعلون به الفحشاء يبقى هو ده اتصالهم بربنا. واحنا طبعا لنا كتاب موجود على الموقع عن الانحناء الخلقي في مصر المملوكيه بتاثير التصوف. المهم، صله ده بالاذان ايه؟ ان لما يطلع الولد ويؤذن وبالصوت بتاعه الحلو ده باغنيه، يقعدوا يتغزلوا فيه. وعلى فكره، رافع الطهطاوي في الكتاب بتاعه تلخيص الإبريز، تخليص الإبريز في تلخيص باريس أو باريس، ذكر مشي بقى على نفس القاعدة اللي كانت في العصر العثماني واللي جاء من العصر المملوكي في التغزل بالصبيان. فبرضه عمل شعر بيتغزل فيه بالصبيان اللي في الكنائس وهم بيدقوا النواقيس، وقال نفس الشعر. يعني ده كان شيء متوارث عادي جدا، الشذوذ، وان انت تتغزل يعني كان شيء متوارث. المهم، حاجة تقرف. المهم ان في موضوع الاذان بقى، يعني خلي بالك برضو من ضمن العك بتاعهم، استغفر الله العظيم، ان هم بقى يعني في تغزلوا، كانوا بيتغزلوا بالنبي نفسه. هم يقول لك يا كحيل العينين يا احمر الخدين. وظل الموضوع ده موجود لغايه لما اعترض عليه توفيق الحكيم من حوالي 30 سنه او بتاع. اف. المهم ان هو بيتحول الاذان هنا بقى الى اغنيه والى دعوه للشذوذ الجنسي. ويعني اصدق من كده ما جاء في وثائق الوقف. يعني ممكن جدا ان واحد مؤرخ يكتب حاجات وايه ويحط رايه فيها، يشوه سمعه ناس، يمدح ناس بدون استحقاق، يظلم ناس الى اخره. لكن الوثائق ما بتكذبش. يعني كلام يعني عملوا وقف على مؤسسه صوفيه مثلا من القوانق او الربط او الزوايا او المساجد او الاضرحه الى اخره او المدارس، فكانوا بيعملوا لها عقد وبيعينوا فيها ناس، ويوضع بقى في العقد الشروط دي. فالوثائق ديت لم يقصد منها ان تكون تاريخا، لكن بقى الناس الباحثين في التاريخ بقى بيمسكوا الوثائق ديت اللي كانت مكتوبه وياخدوا منها بقى معلومات عن العصر فيها. فلما تيجي نخش في وثائق الوقف، يعني مثلا وثيقة وقف السلطان برسباي يقول لك يصرف ل4 نفر حسني الصوت.
يجلسون مع الصوفية ويقررون كل ما شرط لهم على كل الصوفية، ويصرف ل5 جوق. الجوق اللي هي الفرقة الموسيقية. كل جوقة 3 نفر من حفاظ القرآن، تقرأ كل جوقة مش عارف بعد ايه إلى آخره. إذا بقى يعني الوثيقة بتقول لك إن بيصرف كذا للجوق اللي هي بتغني بالقرآن، واللي هي بتفعل ذلك في الأذان. وفي وثيقة وقف قراقجة الحسني، ده أمير، قال لك يصرف ل15 نفر مش عارف الحمد عن ظهر قلب، على أن يكون 5 جوق، لكل جوق منهم 100 درهم، إلى آخر الكلام. طبعا مش عايزين نقرا الكلام للآخر يعني. وفي وثيقة وقف السلطان الغوري على المسجد بتاعه، تصرف رجل مش عارف ايه يشور بالخير والدين حسن الصوت. اهم شيء ان يكون صوته حلو عشان خاطر يغني كويس. وشرط ذلك في الخطيب والمؤذن. وعند القراءة والدعاء للواقف يتولى من يكون أحسنهم صوتا وأطربهم نغمة. طبعا لازم بقى من ضمن الشروط في الوثائق إن هو يدعي للواقف اللي هو اللي بنى واللي كتب هذه الوثيقة. وابن بطوطة لما جه مصر لاحظ أن المصريين في القرافة اللي هي المدفن، أكبر مدفن في القاهرة، يرتبون القرآن، يقرؤون القرآن ليلا ونهارا بالأصوات الحسان. يقعد على القبر ويقعد يغني بالقرآن. ونفس الكلام بالنسبة للمؤذن. في وصفة قراقجة الحسني يصرف 9 نفر من المؤذنين حسان الأصوات على أن يكونوا 3 جوق. يعني على المئذنة بتاعت مدرسة قراقجة الحسني 9 مؤذنين صوتهم حلو، ويتقسموا إلى 3 جوق، 3 فرق، ويقعدوا يغنوا بالأذان. وفي حجة السلطان قايتباي وصف 9 نفر رجالا مؤذنين يكون كل منهم حسن الصوت، وفي ليلة الجمعة ينشد أحسنهم صوتا ما تيسر له مدح النبي عند أذان الفجر. ما تيسر له مدح النبي، يعني يقعد يمدح النبي بقى ويقول لك يا كحيل العين، يا أحمر الخدين، يا مش عارف إيه. وفي حجة السلطان برزباي يصرف ل6 مؤذنين حسن الأصوات مبلغ 1000 درهم. وفي حجة الأمير مغلطاي الجمالي ويرتب معه قارئ معاد حسن الصوت من حملة من جملة الفقراء يعني الصوفية 10 المذكورين، ويرتب بها أيضا مؤذنين حسني الصوت عارفين بالمواقيت. وبعدين كل الوثائق الوقف بتجمع على ان الناس اللي هم بيأذنوا والناس اللي هم بيقروا القرآن لابد ان يكونوا حسني الصوت، لان الموضوع كله اصبح اغاني. وبعدين زي ما قلنا بقى بعض الناس اللي شغالين دول كان مخنثا، يعني كان بيسموه بالتعبير بتاعهم امرد، وكان يعني كان مفعولا به. انا اسف والله، بس هو ده التاريخ. يعني احنا بنشتغل في قرف. فالفقيه ابن الحاج له كتاب من 3 أجزاء اسمه المدخل، وبيعترض فيه على ما كان يحدث في حاجات كتيرة جدا في الحياة الاجتماعية، وده كتاب عرضنا له كتير قوي فيما نسميه بالفقه الوعظي. فالراجل ده يحتج يقول ما أحدثوه من صعود الشبان اللي على المنابر للأذان، ولهم أصوات حسنة ونغمات تشبه الغناء، فيرفعون عقيرتهم بذلك، فكل من له غرض خسيس، يعني واحد مصاب بالشذوذ الجنسي، يعني شذوذ جنسي إيجابي، يقعد يتغزل في المؤذن. فكل من له غرض خسيس يصدر منه في وقت سماعه ما لا ينبغي ذكره، وقد يكون ذلك سببا إلى تعلق قلب من لا خير فيه بالشاب الذي يسمعونه. طبعا انتم عارفين. ويترتب على ذلك من الفتن أشياء لا تنحصر. استغفر الله العظيم. يعني الله أكبر أصبحت أغنية، وأصبحت دعوة للحلال، والحلال هو بقى الشذوذ. عشان كده كان الغناء في الأذان كان طريق لأن يكون الواحد من دول بقى مغني، يعني مغني علمان. وعلى فكرة طبعا أنت هتلاقي في تاريخ الغناء حتى في العصر الحديث بتلاقي أن الشيخ سيد مكاوي والشيخ سيد درويش وأم كلثوم كانت الأول لما ابتدت تنشد، يعني بيبتدوا بداية دينية، إنشاد ديني، وبعدين بعد كده يخشوا بقى في الغناء العادي يعني. فده كله أساسه إن تحول الدين إلى لهو ولعب، وخص ذلك قراءة القرآن والأذان.
يعني الله أكبر أصبحت أغنية، وأصبحت دعوة لانحلال الخلق. استغفر الله العظيم. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.